مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أحبتي في الله، وهناك قصة مباركة للتابعي الجليل أبي مسلم عبد الله بن الثوب الخولاني رحمه الله تعالى، أن الأسود العنسي لما تنبأ باليمن أرسل إلى أبي مسلم الخولاني فقال: أتشهد أن محمدا رسول الله؟ قال: نعم. قال: أتشهد أني رسول الله؟ قال: ما أسمع. الله أكبر. فأعاد إليه قال: ما أسمع. فأمر الأسود العنسي المتنبي بنار عظيمة فأججت فطرح فيها أبو مسلم رحمه الله تعالى فلم تضره النار، بل بقي سالما. جعل الله سبحانه وتعالى النار عليه بردا وسلاما، كما فعل بسيدنا إبراهيم عليه السلام. رأى الأسود العنسي ومتبعوه أن أبا مسلم الخولاني قائم يصلي في تلك النار. الله أكبر. أنه قائم يصلي في النار، فدهش متبعوه وخافوا أنه لو مكث أبو مسلم ها هنا في اليمن يتبعه الناس ويدخلون في الإسلام ويتركون اتباع العنسي. فقيل لأسود: لئن تركت هذا في بلادك أفسدها عليك. فأمر الأسود أبا مسلم الخولاني رحمه الله تعالى بالرحيل، فتفكر أبو مسلم الخولاني: إني أخرجت من وطني وليس هناك وطن دون المدينة الطيبة المباركة. فقدم المدينة وقد انتقل رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى، واستخلف أبو بكر رضي الله تعالى عنه. فقام إلى سارية من سوائر المسجد يصلي، فبصر به عمر فقال: من أين الرجل؟ قال: من اليمن. قال: ما فعل الله بصاحبنا الذي حرق بالنار فلم تضره؟ قال: ذلك عبد الله بن الثوب. فهم أمير المؤمنين عمر بفراسته الإيمانية أنه هو. قال: أشدك بالله أنت هو؟ قال: اللهم نعم. قال: فقبل عمر رضي الله تعالى عنه ما بين عينيه، ثم جاء به حتى أجلسه بينه وبين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وقال: الحمد لله الذي لم يمتني حتى أراني في أمة محمد صلى الله عليه وسلم من فعل به كما فعل بإبراهيم خليل الرحمن عليه السلام. انظر أخي الكريم بركة هذه العقيدة. يفهم من هذه القصة الطيبة أن الله سبحانه وتعالى مع المحافظين على هذه العقيدة، ينصرهم ويعينهم، هم أكرم عند الله عز وجل. أحبتي في الله، هناك ظهرت فتنة أخرى في حياة النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، ألا هي فتنة مسيلمة الكذاب الدجال. وكان قد تنبأ أيضا في آخر حياة الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم، وزعم أنه أشرك مع محمد صلى الله عليه وسلم في النبوة، وكتب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من مسيلمة رسول الله، العياذ بالله، من مسيلمة رسول الله إلى محمد رسول الله: أما بعد فإن الأرض نصفها لي ونصفها لك. وبعث بذلك إليه رجلين من أصحابه، فقال لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا أن السفراء والسعاد لا تقتل لضربت أعناقكما. انظر أخي الكريم إلى أهمية هذه العقيدة عند الرسول صلى الله عليه وسلم. رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم أراد قتلهم، ولكن ترك لمانع، لأنهما كانا سفيرين. هل بقي لأحد جواز أن يقول إن منكري ختم النبوة ليسوا بكفار وتكفيرهم ظلما ويتخذهم أولياء ويوافيهم؟ ثم أجاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من محمد رسول الله إلى مسيلمة الكذاب
أما بعد، فإن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. انظر أخي الكريم، الرسول صلى الله عليه وسلم سماه بنفسه كذابا. لماذا؟ لأن دعوى النبوة بعده صلى الله عليه وسلم كذب كبير وافتراء عظيم على الله سبحانه وتعالى. نقل العلامة ابن الأثير الجزري في كتابه الشهير أسد الغابة في معرفة الصحابة أن الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم أرسل حبيب بن زيد الأنصاري رضي الله تعالى عنه إلى مسيلمة الكذاب، فكان مسيلمة إذا قال له: أتشهد أن محمدا رسول الله؟ قال: نعم. وإذا قال: أتشهد أني رسول الله؟ قال: أنا أصم لا أسمع. ففعل ذلك مرارا فقطعه مسيلمة عضوا فمات شهيدا رضي الله تعالى عنه. نعم أخي العزيز، استشهد ولكن لم يؤمن برسالة الدجال الكذاب ولم يخضع أمامه. ثم مرض رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وانتقل إلى جبال رحمة الله سبحانه وتعالى، فبعث أبو بكر رضي الله تعالى عنه جيشا كبيرا إلى مسيلمة الكذاب حتى أهلكه الله بعد حرب شديد على يدي وحشي الذي قتل حمزة بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه. وكان الوحشي يقول: قتلت خير الناس في الجاهلية وشر الناس في الإسلام. قتلت خير الناس في الجاهلية يعني حمزة بن عبد المطلب عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الناس في الإسلام يعني مسيلمة الكذاب الذي سماه رسول الله صلى الله عليه وسلم كذابا. واستشهد في هذا الحرب المبارك ضد مسيلمة الكذاب الشهير بحرب اليمامة 1200 من الصحابة والتابعين، كان فيهم 700 علماء وحفاظ، مع أنه لم يستشهد في جميع حياة النبي صلى الله عليه وسلم إلا 259 صحابيا. يفهم من هذه التضحية العظيمة عظمة هذه العقيدة الطيبة. لا بد من أن نتوجه إلى الذود عن هذه العقيدة الطيبة ونسعى في إنقاذ الناس من فتنة القاديانيين في مشارق الأرض ومغاربها، ولا نغفل عن هذه المسؤولية العظيمة. وإلا لو ارتد مسلم في الشرق أو الغرب وقطع علاقته من صاحب الشفاعة الكبرى صلى الله عليه وسلم، كيف نواجه الرسول صلى الله عليه وسلم يوم القيامة؟ وفي الأخير ندعو القاديانيين إلى الحق وإلى الدين المستقيم لينالوا شفاعة شفيع المذنبين رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. وندعو